دعائے عاشورہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا قابل توبۃ آدم یوم عاشورا، یا فارج کرب ذی النون یوم عاشورا، یا جامع شمل یعقوب یوم عاشورا، یا سامع دعوة موسیٰ و ہارون یوم عاشورا، یا مغیث ابراہیم من النار یوم عاشورا، یا رافع ادریس الى السماء یوم عاشورا، یا مجیب دعوة صالح فی الناقة یوم عاشورا، یا ناصر سیدنا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم یوم عاشورا، یا رحمان الدنیا والآخرة ورحیمہما صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين واقض حاجاتنا في الدنيا والآخرة وأعط عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بسر الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده وبنيه فرج عنا ما نحن فيه. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها. نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين، وهو حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله، والحمد لله رب العالمين.